الأفروسنتريك أو المركزية الأفريقية هي كلمة متداولة بقالها سنتين تقريبا عندنا هنا في مصر. هي حركة بلغت قمتها مع قمة حركات تحرر الناس ذو البشرة السوداء في القرن الماضي، لما كانوا بينادوا بالمساواة والعدل بين الناس ذو البشرة السوداء وبين الأمريكاني أو الأوروبي اللي بشرته بيضة وشعره أصفر، واللي كانوا بيشوفوهم كأنهم درجة تانية. ولحد هنا مفيش أي تعارض ولا أي مشكلة. المساواة والعدل هو حق مكفول لكل إنسان، ولحد هنا مفيش أي مشكلة. المشكلة ظهرت إمتى؟ لما الناس دول قالوا للأوروبيين والأمريكان: هو أنتوا يا أوروبيين ويا أمريكان كل حاجة بتصفوها من وجهة نظر الأوروبية فقط؟ يعني الثقافة والفن والتاريخ والحضارة كلها شايفين من وجهة نظركم بس؟ طب ما احنا عندنا برضو تاريخ. طب ده حتى الحضارة المصرية القديمة كانت أفريقية وإحنا اللي عاملينها. وهنا بتظهر المشكلة، إن هم عشان يثبتوا وجودهم ويثبتوا إن هم ليهم تاريخ وليهم حضارة يقوموا ناسبين الحضارة المصرية القديمة ليهم. وده خاصة بسبب انبهار العالم الغربي كله والعالم كله بالحضارة المصرية بتاعتنا. تقول لي طب وانت معترض على ايه؟ انا معترض على حاجتين. الحاجه الاولى بسبب الناس اللي بصراحه مش قادر اقول عليهم مصريين، ولكن يعني نقول اللي معاهم الجنسيه المصريه، اللي بيدعموا الافروسنتريك. والناس دول اللي في مصر مش اللي بشرتهم سوداء او بشرتهم داكنه، ولكن الناس العاديين جدا اللي بشرتهم عاديه، ولكن بيدعموا الافروسنتريك من منطلق تاني، من منطلق ان هم شايفين الحضاره المصريه دي متعارضه مع دينهم، او ان الحضاره المصريه دي عباره عن عباده اوثان، او الناس اللي مقتنعين بيها دلوقتي اللي بيدعموا الحضاره المصريه عباره عن ناس ملاحده او ناس مسيحيين او ناس ماسونيين. وبسبب سوء الفهم ده نتج عندهم كره للحضارة المصرية القديمة، وبالتالي بيدعموا الأفرو سنتريك. التعارض الثاني اللي هي عبارة عن حركة طايشة مدعومة من أمريكا والغرب، وخاصة من أمريكا، بتقول إن الحضارة المصرية دي من حقهم، وساعات بيطالبوا كمان إن هم يستردوا أرضهم وحضارتهم دي. متهيألي الموقف ده شبيه وإحنا شفناه قبل كده. يا ترى فين مش عارف. يعني عبت احنا بقى. يقوم حد يقول لي طب انت خايف من ايه؟ والتاريخ بيقول على مداره كله كان من اسباب سقوط الدول هو السببين دول، او السببين دول من اهم الاسباب. اولا هو عدم انتماء الشعب، او عدم انتماء ناس من الشعب او جزء من الشعب لبلده والوطنه، فبالتالي بيكون فريسه سهله للعدو، او ان العدو يكون هو اقوى حد موجود في الفتره الزمنيه دي، او يكون مدعوم من اقوى حد موجود. وبعيد الشر بعيد الشر وان شاء الله مش هتحصل، اذا مصر حصل لها حاجه فاول ناس هيجي ينهشوا فينا هم الجماعه دول. وحط في بالك برضو ان الجماعه جيراننا كانوا برضو هم نفس المشكله دي، فكره طايشه في القرن ال19، وكانت ذروتها في القرن ال20 بسبب دعمها من الدوله القويه ساعتها هي بريطانيا. قدروا ان هم ياسسوا دوله كامله، واحنا شايفين عواقب تكوين الدوله الكامله دي دلوقتي. ولكن ان شاء الله مصر وجيشها وشعبها محفوظين. وشكرا.